السلام عليكم اصدقاء بلاطومي. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع مهم بزاف لاي واحد كيستعمل الذكاء الاصطناعي في التصاميم ديالو، كيفاش تهضر ولا كيفاش تعمل مع ال AI باش يعطيك نتيجة احترافية ماشي عشوائيه، حيت المشكل ماشي في ال AI، المشكل في الطريقة اللي كطلبوا بها. اليوم غادي نوريكم طريقه صحيحه باش تكتب ال prompt غادي يخدم لك بحال شي designer professionnel. الفكرة الاولى، ما تبقاش عام، كون محدد. شنو كيعني هادشي؟ مثلا الا كتبتي راجل في الشارع، هنايا عطيتي ال AI فكرة عامه، donc ما وصفتيش ليه الراجل كي داير، الشارع كي داير، العدسة والعمق ديال الصورة وكيفاش بغيتي تكون الاضاءه، هادشي كامل ما عطيتيش وصف، donc كيعطيك واحد résultat اللي عشوائيه. donc قد ما حددتي ليه كيفاش باغي تكون فكرة قد ما كتكون ال qualité طالعه بزاف. donc غتعطي مثلا lens ديال الكاميرا شحال فيه، donc بحال انك تجيب واحد المصور وكتشرح ليه كيف باغي تكون ديك التصويره. donc كتقول ليه بغيتك دير ليه واحد lens دير 85 مثلا مليمتر، بغيتك دير لي lighting من هنا، دير لي هنا، غادي نمشي نصورو في واحد scène مثلا في مدينة مراكش، ولا مثلا عندي واحد الطاكسي واحد. المهم كتبقى تعطي مجموعة ديال هاد التفاصيل، donc ال AI كيعرف كيفاش يتعامل. donc كتصيفط ليه skin ديال الانسان كيف بغيتي يكون، واش realistic في ال texture ولا كرتون ولا 3D. لما تعمقتي في الوصف كتكون ال résultat واعرة بزاف. مثلا غادي تقول شكون هو هاد الشخص، فين كاين الاضاءه، نوع العدسه، ال style ديال الصورة. كل ما حددتي كل ما كتكون النتيجة احترافيه. الفكرة الثانيه، خاصك تستعمل اللغة اللي كيستعملوا المصورين والمصممين، حيت ال AI كيفهم هاد المصطلحات ديال cinematic lighting، realistic، ultra HDR، 4K، 35 ملم في الناس ديال ال photographe، soft shadow، dramatic contrast. هادشي كامل كيفهموا ال AI، بحال انك كتشرح لشي مصور كيف ما قلنا. الفكرة الثالثه، انت كتعطي ال AI مجموعة ديال المصطلحات باش يعطيك résultat زوين بزاف. مثلا كدير 4K، high details، ultra realistic، 35 ملم في ال lens، lighting، cinematic shadow. المهم هادشي كامل ولا هاد مجموعة ديال المصطلحات باش انك تقدر توصف résultat مزيانه بزاف. donc زائد انك تقدر تقول ليه بغيتك ما تغيرتليش في الملامح ديال الوجه. كاين بزاف ديال الطرق sinon باش تخرج لك résultat مزيان. الفكرة الرابعه، ديما حاول ما تخدمش ب prompt واحد. donc الى مثلا عطيتي ال site اللي كي générer ديك التصاور ديال ال AI واحد ال prompt وما طلعش لك résultat مزيان، حاول تبدل مثلا في ال lighting، تبدل lens، تبدل ديال الملابس وبزاف ديال الحوايج. donc في ال dark mode، dramatic، واش happy ولا dark. الا درتي هادشي كامل كون اكيد غادي تحصل على résultat واعرة بزاف. Anyway الدراري، ملي كندخلو ال logiciel ديال فوتوشوب اول خطوة كنديرو هي كنديرو new document اولا كنديرو انشاء ملف جديد. كنديرو contrôle N كالعادة، كنديرو contrôle N كالعادة، كنديرو هاد القياسات. تقدر دير اي قياس اللي باغي نتايا ماشي مشكل. كنبركو على create، voilà كتعطيني هاد الصفحة ولا هاد الواجهة. هنايا فين غادي نديرو ال design. OK، تاني خطوة كنمشيو نجيبو الصورة اللي بغينا نخدمو عليها. وقبل هادشي كامل غادي نمشيو ل ChatGPT باش ناخدو من عندو ال prompt. OK، نيت نوري لكم ChatGPT من عطيتو التصويره، ال résultat اللي طلع ليا. ديرو ChatGPT، نمشي نقلب على OK، ها هي تاكسي مراكش design. Voilà، اول خطوة درت عطيتو التصويره، قلت لي بغيتك دير ليا هاد الشخص سي تاكسي حمراء، وبغيتك دير ليا البلاصة في مدينة مراكش. شنو الخلاصة ديال هادشي؟ يعني هاد الشخص هذا هو لاعب ديال الكره يديرو سيك تاكسي في مدينة مراكش. عطاني هاد ال résultat كتبان ماشي واقعية، وعطاني هادي حتى هي، لكن نمشي هادشي اللي بغيت. نحيد هادشي، مشيت لجوجل كتبت تاكسي مراكش باش نشوف اللون ديال التاكسي اللي في مراكش كيدير. كما كتعرفوا في المغرب في اي مدينة كل مدينة عندها تاكسيات يكون عندهم الوان مختلفين. Donc مشيتي لكازا كتلقى مثلا عندهم اللون احمر، المهم فهمتوني بحال هكا. مراكش عندهم هذا اللون هذا اللي داير بحال الصفر. المهم كل مدينة عندها اللون. ديال على حساب الطاكسي. Voilà، خديت هاد التصويره هادي، تيليشارجيتها، دخلتها ChatGPT. Donc قلت ليه ماشي هكا، بغيتك ديرو سيك طاكسي، وها كيدير هاد الطاكسي. عطاني هاد ال résultat هادي ما واقعيش. Donc sinon عرفتو ما عرفتش، ما فهمنيش. قلت لي ودي شو دير، عطيني غير ال prompt. Donc نتايا ChatGPT خطير في les prompts. Donc بالنسبة ليا انا ChatGPT تقدر تستعمل النسخة اللي كتكون pro، كتقدر يطلع لك les résultats واعرة، ولكن بالنسبة لل free ما تنش منه يطلع لك شي résultat. Donc قلت لي عطيني غير ال prompt. Donc تصور راسك، اللي الناس اللي ما عارفين شنو هو ال prompt، ال prompt هو واحد ال paragraphe كتوصف بها ال site ديال ال AI ولا اي site كيجينيريتي تصاور كيفاش نتايا باغي design. وزادني هاد الفقرة ولا هاد ال paragraphe تاعي. Donc زيت هاد ال prompt، درت ليه copie ومشيت Photoshop. شنو درت؟ دخلت الصورة اللي غادي نخدم عليها، حاولت نصغرها شوية. Voilà، و درت select لكلشي، contrôle. هذه هي ديال generate. واحد النقطة باش نتفقوا عليها، راه ميمكنش تجينيريتي تصاور ديالك ولا تستعمل generate ديال التصاور بسميتو ب logiciel مكراكي. Donc الا كنتي مكراكي Photoshop انسى هاد ال plan هذا. Donc خاصك ضروري تكون مشترك، OK، عندك Creative Cloud ولا pack ديال Creative Cloud ديال Adobe باش تستافد من هاد الميزة هادي. Voilà، هاد الخطوة توافقنا عليها. Donc ماشي شي واحد في les commentaires يقول لي راه مسقاتش ليا ولا شي حاجة بحال هكا. Donc انا كندوي على الناس اللي عندهم logiciel officiel، logiciel officiel. المهم عندهم نسخه رسمية من شركة ال Adobe. كنبركو على generate، كنحطو داك ال prompt. OK، هذا هو ال prompt ديالي، ها هو كاين هنا. نمشيو نختارو Nano Banana Pro، modèle ديال Nano Banana Pro. صافي، كنحطو ال prompt ديالي اللي هو هذا وكنبركو على generate، كنتسناو حتى يسالي، من بعد تعطيك ال résultat كتشوفها كي داير. Et voilà، عطاني مثلا هاد ال résultat هادي. كما كتشوفوا ما غيرش ليا في الملامح بزاف، تقريبا بقى نفس الشخص. هنايا زادني هاد اللوغو هاد اللي في مراكش تاكسي، لوغو ديال المملكة الوطنية المغربية، مسجد الكتبية. تقريبا هنا كيبان بحال جامع الفنا، الناس تيبانو vraiment مغاربة، جلابة الزيف كذا هادي، يعني vraiment résultat واعر بزاف. شي واحد texture هنايا كيبان السيد vraiment بحال سيك تاكسي. شوفوا ال details كتبان بحال داسية من الداخل. Voilà، كما تشوفوا هنا ال texture داكشي réalistique بزاف. Donc تقدر تختار شي الزاوية ديال الكاميرا الى بغيتها، تقدر تقول ل ChatGPT تقول ليه بغيت الزاوية ديال الكاميرا من الفوق من التحت، تعطيك داكشي exact. Voilà، عطاني مثلا هاد ال résultat هادي، غادي نشدها. اول حاجة نديرو save ال projet باش ما يضيعش لينا، كنديرو contrôle S، نسميو ال projet اي حاجة بغينا. ندير مثلا طاكسي، نخلوه غير طاكسي مثلا، وندير لي save. Donc هنا غتولي طاكسي. صافي، وغادي نمشي نزيدو ال texte. Donc كما قلنا كاع les postات ديال design ديال sport كيكون فيهم فين غيتلعب الماتش، النهار والوقت، ومثلا تقدر دير هنا next match ولا شي حاجة زائد ال next match. تخدمها بشي mockup ولا بطريقتك نتايا، بشي texte، بشي حاجة مزيان. Donc كنمشي نوري لكم شنو درت انا في نفس هاد ال design. OK، هادي هو ال résultat ولا ال design، ال version finale اللي تبوستات في la page. Donc هنايا كاينين لوغوات، لوغو ديال الفرقة اللي خدام معها انا، واللوغو ديال الفرقة اللي غيلعبوا ضدها، اولمبيك مراكش، اللوغو ديالها. Voilà، كاين هنا سميت ال terrain ولا الستاد، الملعب شنو سميت ديالو، امتى غيتلعب الماتش والتوقيت، زائد انا واحد next match. هادشي درتو انا، تقدر دير انت اللي بغيتي، وكلشي على هادي اللي فيها next match. الا كنت خدمت بواحد ال mockup donc تبان 3D، كيبان فيها ال details داكشي زوين. وصافي. نوريكم شنو درت بالضبط. اول حاجة ما كانش الصور، ما كانش دايرة بحال هكا، يعني دخلت Camera Raw Filter، كدير Control Shift A. المهم انا خدام بال Mac، مع ذلك كنحاول نذكر الناس لل Windows ونخليكم كلشي في screen داك اختصارات. voilà، كتلعب هنا في ال light، color، effect، داكشي كامل، كطلع résultat كيف ما باغي. صافي، هنا درت لوغوات ستات تات لوغوات، الوقت، داكشي كامل، كاع داك المعلومات ديال ال match. Next match هي هادي. درت تحت واحد lighting، وهاد ال lighting كيما شفتو في الجناب بالزرق على حساب اللون ديال الفرقة اللي كتصوب ليها نتايا. واحد ال effet اخر. Voilà، وعطاتني هاد ال résultat. تقدر تاخد نفس هاد ال design complet ودير ليه Control Shift، تدير Control Shift Alt E، كيعطي لك بحال هكا كامل. تقدر نفسه تدخلو ال Camera Raw Filter وتعاود تخدم عليه تاني. Voilà، المهم انا ما درتش، بان ليا غير هاد ال résultat مزيان. صافي، هادشي اللي كان الدراري في الفيديو. Donc ماشي شي حاجة اللي صعيبه، تقدر تطلع بها نفس ديال هاد les résultats هادو اللي كيكونوا في Pinterest. مثلا نشوفو مثلا بحال هادي، تقريبا قريبه نفس الفكرة اللي عندي. تقدر تطلع بحال هادي résultat. Donc هنايا يقدر يكون هو خدم بال AI، يقدر يكون مخدمش بيه، على حساب. وكتزيد حتى مثلا هادشي اللي هنايا. Donc تبقى تلعب على الاضاءه، تقدر تخليها كيف ما هي خديتها من ال AI، تقدر تزيد تخدم عليها. Donc ال AI كيعاونك وكتزيد حتى تخدم داكشي لراسك. Voilà، كاينين بحال هادو. المهم كاين بزاف ديال ال design ديال sport اللي تقدر توصل نفس ال résultat. هادي راه نفسها، تقدر تزيد تخدم عليها بزاف ديال الحوايج. تقدر الا ما عجبتكش تدخل فيها تقطعها دير. المهم راه كيعاونك بزاف، تقدر دير بزاف اللعب. بحال دابا انا راه زدت عليه هاد الطاكسي صغير، طاكسي مراكش، طاكسي هنا باللغة العربية، وزدت من راسي صافي و عطاني résultat بحال هكا. Donc هادو هما les méthodes ولا الطرق اللي تقدر تعمل مع ال AI باش يطلع لك les résultats اللي كيكونوا واقعيين، زعما réalistique. Donc الملامح ديال الوجه كيكونوا من الشخص، بزاف ديال الحوايج، فهمتي. وحاولوا تخدموا ب les sites اللي كيكونوا كيجينيريو التصاور كيكونوا pro، تقدر تخلص، تقدر كاينين free. Donc ماشي الموضوع ديالنا، نقدر ان شاء الله مستقبلا نخلي لكم مجموعة ديال les sites ولا مجموعة ديال الطرق باش تجينيريو التصاور بطريقة free. Donc الا كنتي كتدخل مصيريف ولا عندك واحد ال salaire من هاد ال domaine ديال ال design، ماشي شريك ولا شي حاجة، ما فيها باس تاخد ال pack ديال Adobe كيكون رخيص. بحال دابا انا هذا خديت تقريبا 500، نقولوا 550 العام، donc في 12 شهر ماشي شي حاجة. الا كنتي كتخلص ولا هكا راه ما عندكش شي حاجة، 500 درهم العام ماشي شي حاجة. تقدر بحال هاد ال site مثلا، pardon قلت لكم بحال هاد ال pack تقدر تستعملو في جوج PC. Donc تقدر تدخل عليه انت وشي دري صاحبك، 250 250 ماشي شي حاجة العام، ماشي شي حاجة. Voilà، الله يجيب تيسير الجميع والله يسر الجميع. هادشي اللي كاين، ما تنساوش subscribe، like، ال comment، داكشي كامل اللي كنقولو ديما. الا عجبك الفيديو بارطاجي مع شرانك، بارطاجيو. وهادشي اللي كاين في هاد الفيديو، نتلاقاو في فيديو الجاي. ديروا abonner.